كما كتشوفوا ماي بيوتيز دونك درت الفون دو تان ديالي باش ما ياخذلكمش فيديو بزاف وقت طويل نديركم فون دو تان كيفاش ندير ويتو. حبيت نركز على الماكياج بوكو بلوس تاع العينين بيان سور. دونك درت هاد الفون دو تان تاع فيتمي شي مايبلين نيميرو تاعو 210. دونك اللي سقساوني فون دو تان نستعمل فيه وعجبهم دونك هذا هو، ننصحكم به لانه بشره دهنيه كيما انا. هذا هايل. وتاني هذا تاع انفيليبل يعني لي توب تاع لي فون دو تان هادو هما هاد الزوج هادو. هذا خلاص لي دونك عطلي فيه غير شويه برك، وهذا جديد راني نستعمل فيه ما نكذبش عليكم ماي فايفوريت المفضلين عندي هاد الزوج هادوما ننصحكم بهم. واللي عندها تاني توجور بشره تاعها دهنيه ومن بعد في لا جورني تجي هذيك اللمعه، ديري يا هكذا بودر ليبر وديريها في كامل وجهك باش تغلق لك شويه هذوك المسامات اللي يديروا افرازات تاع الدهون، ولا ديري هكذا بودر كومباكت نورمال. دونك انا هذه تاع فلورمار ننصحكم بها، عجبتني بزاف بزاف بزاف. تقدري ديريها ميم وحدها كوم سي درتي فون دو تان لا كوفرونس تاعها توب. وثاني ديريها ميم في الصاك كي تشوفي يعني وجهك جات فيه لمعه ديري بها من الفوق. سينون هاد لي دو فون دو تان هادو هما مخيرين عندي بور لو مومون. و بيان سور كونتورينغ تاعي درتو بهادي لا باليت بهاد البرونزر هذا، ماشي فريمون هذيك كونتورينغ الكبير دونك درتو بهاد البرونزر. كونتورينغ ماشي حاجه كبيره دونك درت غير هكذا شويه يعني كونتورينغ تاع تو لي جور. وحواجبي درتهم توجور بهاد لا بتيت باليت مازالت لي توجور واسمها ناتشورال كوليكشن. دونك هذه تباع غير هنايا ا لندر نورمالمون هاد الماركه من تيشي نيمبورت كال اون بتيت باليت هكذا نيمبورت كال مارك وتكون بيغمونطاسيون تاعها مليحه واستعمليها. وبيان سور الماسكارا هذا دو شي موا مازال شاد لي فريمون شد لي بدا يخلص لي بصح شد لي عنده شحال شريتو شد لي. ودوكا كي وريت لكم لي برودوي اللي استعملتهم يعني الفون دو تان اي تو، نروحو دوكا المكياج تاع العينين. دوكا راح نستعملو بهادية لا باليت تاع شوكولات. نصي نطبقها باش تتعلمي لازم تو براتيك الماكياج ديالك.
من بعد هذاك المزج اللي يجي ما بين هذيك لا كولور اللي درتها الاولى وهاد لا كولور يجي يبان بروفيسيونيل ويبان مكياج تاع العين شباب. ودوكا نروح لهاد لا كولور هادي جايه شغل كولور تاعها شامبان ولا هنا اسمها مارزيبان. كملنا المرحله تاع المكياج تاعنا فوق العين. نجيب هكذايا ليبونج تاعي ولا بيوتي بلندر، ماشي بيوتي بلندر هذه تاع ريال تكنيك، ننصحكم بها البنات فريمون هايله. دونك نحطها هنايا تحت عيني، هي منديه شويه. من بعد ننفضها. تحبي هاد ليطاب ديريها او ديبي كامل، تحبي كي تكملي هكذا مكياج تاع عينك ومن بعد تزوقي هاد ليطاب
دوكا نجيب اللون الاولاني اللي حطيته كلون تنقلي، نحطوه هنايا تحت عيني. نروحو الغسيل. الغسيل اني ندير هدايا تاع مونغا، ميس مونغا دو لوريال. فوالا نبدا به هو الاولاني، باش نستعمل فيه هذا ونستعمل فيه هدايا تاع مايبلين. دونك هذا نموت عليه، دونك نبدا بهذا هو الاولاني، من بعد نستعمل الدوسيام. كيبدا شغل نقص منه، يعني الكونتوني تاعو هذاك نقص، ولات المشطه تاعو تمشط لي تري تري. باسكو الكونتورينغ وحده تباني شغل صفرا شويه.
هي استومبي بيان لي كولور وتبعي لي زيتاب وهذا مكان. سينو تقدري تستعملي اي باليت باش ديري هاد لو لوك هدايا. وميم اون سي كونسيرن ليبستيك نيبورت كال ماركه عندك هاد لا كولور ديريها تاني. كما قلت لكم انا كرهت من المات، حبيت عفسه اللي تكون شغل هكايا جلوس اي تو. ان شاء الله يكون عجبكم اللوك تاع اليوم ماي بيوتيز. ولا عجبك فيديو ما تنساش ديري لايك وتكتبي لي تحت في التعليقات واش راكي حاباكم نوع تاع المكياج. دونك هذا المكياج قلت لكم ديروه للخريف والشتاء، وثاني موجد لكم فيديو واحد اخر مكياج واحد اخر ان شاء الله ثاني تاع الخريف الشتاء ويكون فيه لاينر. ومبقى لي نقول لكم نموت عليكم ماي بيوتيز، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. باي.